السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اهلا متتبعي القناه، كنرحب بكم معايا فيديو جديد اليوم ان شاء الله. قبل ما نبدا معكم هذا الفيديو فاكيد غادي نشكر الناس اللي كينضموا للقناه، اكيد غادي نشكر الناس اللي كيخليو لينا لي لايك. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هذا الشراب اولا هذا السيرو اللي هو ديال الوليدات الصغار، هذا ميدي برونك. واحد السيرو ديال لاتو غراس ديال الكحبه اللي كتكون عامره. هذا السيرو فيه واحد الماده اللي هي سميتها كيف ما كنشوفوا الكربوسيستين. هذه الماده اللي كتنقي الصدر، كتخوي يعني الصدر ديال الوليدات. كيف ما قلت لكم فهو كيتعطى بالنسبه للوليدات اللي عندهم من عامين والفوق، كيتعطى كشراب باش كيحيد لهم هذيك الكحبه اللي كتكون عامره واللي كتكون فيها حتى كيف ما كنعرفوا كتكون هذيك التنخيمه والوليدات الصغار ما كيعرفوش كيفاش يخرجوها. فميدي برونك بحالو بحال غيناتيول اللي كيدير 18 درهم 55، هذا كيدير 16 درهم و40. بحالو كذلك بحال ميكوسيل، فهادو فيهم نفس الماده اللي هي الكربوسيستين. لان بزاف الاخوات كانوا خلاو ليا في لي كومونتير ديال الفيديوهات اللي قبل بغينا شي حاجه اللي تكون ليكيفالون ديال غيناتيول، لان غيناتيول كيطيح غيبتيغ بزاف وبغاو شي حاجه اللي تكون بحالو. فانا ديجا حطيت لكم ميكوسيل اللي هو بحالو اون فون بطبيعه الحال، ودابا حطيت لكم ميدي برونك. فهادو بجوجهم، هاد لي سيرو بجوجهم فيهم الكربوسيستين وكيتعطاو الوليدات الصغار من عامين والفوق. فغنهضروا على طريقه الاستعمال. فغادي ياخذوا واحد كويير كافي، يعني معلقه صغيره 3 المرات في النهار من مورا الماكله، معلقه في الصباح وكويير في الغداء وكبير في العشاء من مورا الاكل البنات. دائما عطيو لوليداتكم الادويه سيرتو هاد لي سيرو ديال لاتو، عطيوهم ليهم من بعد الماكله. كذلك فهاد السيرو فيه حتى يعني فيه حتى بوغ لاديلت على حساب الناس الكبار، ياخذوا فيه واحد كبيره كبيره من مورا الماكله بطبيعه الحال. انا اليوم اللي بغيت نحط لكم هذا الفيديو بوغ لونفون، يعني الوليدات الصغار اللي فوق من عامين. بزاف البنات اللي كيقولوا لي راه واخا قل من عامين يمكن لينا نعطيوهم هاد لي سيرو بحال هكا. فانا بالنسبه لي راه تقدري تعطيه، ولكن كيبقى لوردونونس اللي كتجينا دابا ولا ممنوع علينا منعا كليا نعطيو الوليدات قل من عامين ادويه اللي كتكون فيهم الكربوسيستين. كيقول لك حتى كيدير عامين والفوق عاد كنعطيو هاد الادويه. وبطبيعه الحال نعاود نقول لكم كيف ما شرحت لكم في الفيديو قبل، فانا كناخذ هاد الشراب اولا هاد السيرو اللي فيه الكربوسيستين. فانا كناخذ هاد الدواء اللي فيه الكربوسيستين وكنشوف الوغ الكحبه ملي كتكون عندنا الكحبه وملي كتكون فايته واحد الاسبوع كنشوفوا واش فيه اول حاجه في الوليد لا فيفر، يعني واش في الوليد اولا البنيته فيهم السخانه. يعني خاصنا نشوفوا وليداتنا واش فيهم السخانه، واش هذيك الكحبه اول حاجه عامره ولا خاويه. اذا الا كانت الكحبه عامره كناخذوا هاد الادويه اللي كتكون فيهم يا اما الكربوسيستين، هاد الماده اللي هنا يا اما الكربوسيستين يا اما لومبروكسول، بحال اللي كيكون في ميكسول اونفون فيه لومبروكسول، اوموكسول حتى هو فيه لومبروكسول. يعني كنشوفوا واش غادي نعطيو لوليداتنا السيرو ديال الكحبه عامره اولا السيروات ديال الكحبه خاويه. يعني هنا كانت لاتو عامره كنعطيو بحال هذا الشكل، كانت لاتو خاويه فديك الساعه كنعطيو لي سيرو اللي كيكونوا فيهم لومبروكسول، لان السيروات اللي فيهم لومبروكسول بحال ميكسول فهما كيخدموا لاتو اللي كتكون عامره وكذلك لاتو اللي كتكون خاويه. كيف ما قلت لكم غادي نشوفوا لا فيفر، غادي نشوفوا الوليدات واش عندهم داك التصفار في الصدر ديالهم، لان ملي كيكون التصفار وكتكون السخانه فهنا غادي نحتاج اكيد لونتيبيوتيك وغنحتاجوا واحد الكورتيكويد. ولكن هنا ما كنديروا هذه الحاله، يعني حتى كنشوفوا السخانه في الوليدات، يعني الكحبه ما كتمشيش كتكون فيهم السخانه وكيكون داك الصدير ديالهم كيزوي اولا كيصفر كيف ما كنقولوا. هنا كنعطيو يا اما سيليستين يا اما بيتاستين يا اما ايفيبراد اللي هما هادو كورتيكويد. الا بغيتوا الطريقه فمن بعد نحط لكم تريتمون اللي غادي يكون شامل لهاد مثلا الوليدات اللي كتكون فيهم الكحبه اولا كتكون فيهم السخانه كنعطيوهم واحد التريتمون. بالنسبه الميدي برونك فضروري كنستعملوه واحد الاسبوع. حاجه اخرى قبل ما نسالي معكم الفيديو، فبالنسبه للسيدات اللي كيقولوا لي ملي كنفتحوا هاد الفلاكون شحال كتبقى، فملي كنفتحوا الفلاكون كتبقى شهر. يعني الفلاكون ملي غادي نبداو نخدموا بها فهي شهر، من مورا شهر كنرميوها. هاد الادويه ماشي بحال لي ساشي، ماشي بحال لي كومبريمي. لي ساشي ولي كومبريمي كيبقاو حتى اللادات ديالهم اللي كتكون فيهم في الكرتونه. اما بالنسبه هاد لي سيرو بحال هكا فاين فوا كيتفتح كنكتبوا عليه كيبقى شهر. لي زونتيبيوتيك راه خلاص لي زونتيبيوتيك يلاه كيكفيونا 8 ايام او لا قل، يعني ما كاينش شي واحد غيقول لي لونتيبيوتيك غادا نخليه.
فهذه غير بين قوسين، لان بزاف السيدات كيسولوني على هذه القضيه سواء في الفيسبوك او لا في الواتساب، فبزاف اللي كيخليو ليا هاد الاسئله بحال هكا. نعاودوا طريقه الاستعمال بالنسبه للميدي برونك اونفون، فكياخذ واحد المعلقه 3 مرات من مورا الماكله، وبطبيعه الحال التريتمون كيمشي واحد من 5 ايام حتى لاسبوع، والثمن ديالو كيدير 16 درهم و40 فرانك. بطبيعه الحال فيه حتى بوغ ادولت كيف ما قلت لكم كيدير 26 درهم. هاد السيرو البنات زوين، غير هو خاصكم تتبعوه واحد المده ديال الاسبوع باش كيعطي واحد النتيجه مزيانه. هنا غيسالي الفيديو ديالنا، ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي ومعلومه جديده ان شاء الله.